السلام عليكم، مرحبا بكم. تنتمنى يا ربي تكونوا دائما في صحة جيدة وأحوالكم طيبة إن شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم هاد لي ميني تاكوس. ساهلين في الخدمة ديالهم، ما تيحتاجوش بزاف ديال الخدمة، وتيجيو لذاذ، تيجيو بريزونطابل. تنتمنى تجربوا هاد الوصفة، تجي لذيذة بزاف. تنحتاجو لهاد الوصفة هادي، تنحتاجو العطرية هي هادي. عندنا الكمون، سكينجبير، الخرقوم، فلفلة حمراء، الابزار، وشوية ديال العطرية الشاورما. لا غارنيتور خدينا شوية ديال المطيشة وكورنيشون، وخدينا البصلة درتها في مقيلة مع واحد الفليفلة حارة خضراء وشوية ديال الثومة. درنا الزيت، وخديت الدجاج كنت مقطعه بهاد الطريقه هادي هكا طويل، ودايره فيه شويه د الحامض. غندير له هاد العطريه هادي، وما تنساوش الملحه. صافي، نديروهم فوق البوطه وتنخليهم يطيبوا. حاولوا تجهدوا عليهم البوطه باش ديك الدجاج ما يطلقش الماء. صافي، تنديروهم في البوطه وتنبقاو نحركوهم. من بعد في هاد الاثناء هادي انا تناخذ هاد الخبز ديال الطاكوس وكندير له هاد القطعه هادي باش نقطعو دي غونديل هكا، هاد القياس هذا. الدجاج ها هو دا تقريبا هو طاب. تنزيد عليه واحد شويه ديال الفرomاج، اي فرomاج ديروا له الثلاثات ولا الفرomاج ديال الدهن اللي كان. صافي، درت له شويه ديال الفرomاج وغادي نخليه يزيد شويه يتشرب ويتخلط مع داك الشرموله. صافي، وها هو الدجاج تقريبا هو دا راه طاب وما فيه لا مرق لا والو، تيكون يابس. صافي، دابا تناخذ هادوك لي غونديل اللي قطعت ديال ديك الخبيز ديال الطاكوس وتندهنهم شويه ديال الزيت وتنديرهم في هاد لو مول ديال لي كاب كيك، تندخلهم للفران باش يقبطوا ديك لا فورم. صافي، ملي كنجبدهم تندير لهم شويه ديال بالنسبه لا غارنيتور كل واحد يدير اللي تيفضل. انا درت شويه ديال الخس، وغندير ديك الدجاج اللي طيبنا. صافي، وندير كورنيشون، وندير مطيشه. صافي، بالنسبه للغارنيتور كل واحد يدير المسائل اللي تيفضلها. صافي، انا زدت هاد الوحيده. صافي، تنقادو ديك الدجاج في قلبهم، تيجيو كروكون مقرمشين وتيجيو لذاذ بزاف وساهلين، والتشكيل ديالهم تيجي مزيون. صافي، بهاد الطريقه هادي راهم ساهلين في الخدمه، ما تيقبطوش الوقت نهائيا، والدار تيجيو لذاذ بزاف. غادي تجربوهم ان شاء الله وغادي يعجبوكم، وتنتمنى انهم يجيوكم في الشهوه وتصوبوهم. وإلا عجبتكم هاد الوصفه هادي راها خفيفه، إلا عجبتكم ديروا لي لايك وبارطاجيو هاد لا فيديو، وتنشكركم بزاف على المشاهده.